أغنية أنا والليل مروان خوري، طبعا في ألبوم باسمه يعني عام 2008. مروان خوري طبعا ب الأغنية له بألحان كلمات، و مغني رائع. طبعا انا بالنسبة لي بشوف لو في اقوى من انا والليل، ولا يعني لو اسم الالبوم لو في كمان بيصير تمام. على فكرة شوفوا على اليوتيوب، غنيت انا والليل 3.5 مشاهده، اما غنيت لو في 6 فاصلة تقريبا تقريبا 7 يعني، ففي فرق. هاي دليل قصدي انه لو في بتحسوا اقوى، مع انه قوي انا والليل ما بس الناس شو بدها، مشاعر، بدها احساس، حنان حنان. انا والليل شو منشبه عينيكي، غريب القلب شو بيسأل عليكي، انا والعمر شو بنسوى بلاكي، يا شمس تدور هالارض حواليكي، عجنح الشوق بعتلك سلامي، يا أغلى الناس يا أحلى الأسامي، أنا لو جيت أوصف حلاكي بمر العمر ما بيخلص كلامي. يا سلام. هون طبعا بيطلع بقى هون الصعوبة. على فكرة حتى على صوتي صعب يعني، أنا ما عندي طبقات بتجيب يعني. يخلص كلامي، بتغيب الشمس ما بيطلع غيرك ببالي، والليل بيمرق على الهدى يتعب سؤالي، وحدك انت ببالي مهما تطول الليالي، وحدك انت ببالي مهما تطول الليالي، بتغيب الشمس ما بيطلع غيرك ببالي. يا لطيف. والليل بيمرق على الهدى يتعب سؤالي. شوف وصلت لاخر. وحدك انت. تتخيلوا اذا حدا عم يغني، اذا انا غنيت هالشيء على المسرح يعني. مرة صارت ما معي، مع شخص بعرفه، انقطع صوته. يا جماعة لحظة، أنا كنت عم بعزف وقتها كمان شرقي، مطرب قوي متمكن، بس طبقة يعني. على فكرة في ناس شو بتعمل؟ وقت بتوصل يتعب سؤالي، شوف يوصل لفوق، وحدك انت بيرجع. وحدك انت ببالي مهما تطول الليالي، وحدك انت ببالي مهما تطول الليالي. طبعا موسيقى، بعدين بيجي هون المقطع الثاني. انا والليل وعيونك قصيدي، واغاني الشوق عغيابك وحيدي، عبالي كتير شوفك يا حياتي، وديك تطل وتسلم عايدي، ما عندي غير أشواقي وحناني، وقلبي دق تيعد الثواني، جرحني البعد غير لي حياتي، رجع لك يوم لا رد الأماني، بتغيب. يا لطيف، حلوة حلوة كتير. شوف في مقطع هيدي، هي أنا والليل، في عندكم مقطع العيلي. لو تيجي تسأل الناس مين بتفضل بيقول لك مقطع الهيدي، وعلى أساسها هي الناس ما قالت لا لو في هيدي، تمام، أكثر من إنه بتغيبش. اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات. كان معكم الملك مستي، والسلام.